في الوقت اللي حنا فيه دابا كلشي ولا كيتعطى لينا بالزربه، cliquer توصلك الماكله، cliquer تفرج فيديو. هادشي بلا ما نحسو دمر لينا واحد الحجرة اساسية في الدماغ ديالنا، رجعنا ما كنقدروش نستحملوا الانتظار. مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات بودكاست سكون، ومازال مستمرين في المهارات الاساسيه. ملي كتبغي تبدا مشروع او تتعلم واحد skills جديدة او لا باغي تبني واحد الفورمة صحيه، كدوز السيمانة الاولى، الثانيه، ما كيبان لك والو. هنا كيبدا الالم النفسي الحقيقي، كيبدا الشك ياكل فيك: انا ما غاديش ننجح، هادشي ماشي ديالي، يمكن انا زهري ما خدامش. الحقيقة اللي خاصنا نعترفوا بها هي ان النجاح في الحياة الواقعية ما فيش تيكي تاكا. الحياة كتمشي بايقاع هادي، واللي ما كيقدرش يتماشى مع هذا الايقاع كيطيح في الطريق. في علم النفس كاينه delayed gratification، تأجيل الامتنان أو المتعة. هذه هي السبب رقم واحد في نجاح البشر. الصبر ماشي هو الاستسلام، الصبر هو أعلى درجات القوة الذاتية، هو أنك تكون قادر تتحكم في الرغبات السريعة ديالك دابا، حيت عارف باللي كاين هدف أكبر كيتسناك القدام. الشباب اللي كيسولوا ديما كيفاش نتميز على كاع الناس اللي معايا، الجواب بسيط وصادم، سهل الممتنع: غير استمر في البلاصة اللي كاع الناس غادي يملوا فيها ويحبسوا فيها. الصبر هو اللي كيدير الفارق، حيت المنافسة كتخفاف بزاف من الطريق كيطوال. خلينا نقربك من واحد الصورة واقعية وعميقة بزاف. فاش كتشوف شي حد بنى ال carrière ديالو وصل لواحد التوازن مالي ونفسي كبير، حنا كنشوفو غير اللقطة الأخيرة، اللقطة ديال النجاح والتصفيق، ولكن الحقيقة هي أن داك الشخص دوز سنوات في الظل، سنوات هو كينوض مع 6 الصباح، كيدير نفس المجهود، كيتلقى صدمات، كيخسر فلوس، والناس كيتفلاو عليه، ولكن هو صابر ومستمر. الصبر في ديك المرحلة بحال ديك السلك ديال الذهب اللي شاد العقيق كامل باش ما يطيحش. الا تحيد الصبر، كاع الذكاء ديالك والشواهد والطموح غادي تشتتو في اول عاصفة. اذا كيفاش نرجعوا الصبر مهارة حقيقية في حياتنا اليومية؟ خاصنا نغيروا الفكرة ديالنا عليه. ما تبقاش تشوف الصبر بحال شي عقوبة أو حجرة ثقيلة هازها بالسيف عليك. شوف الصبر بحال شي استثمار طويل الأمد. في كتاب Atomic Habits كاين مفهوم زوين بزاف: التغييرات الصغيرة اللي كديرها كل نهار، واخا ما عندهاش أثر كبير دابا، هي اللي كتجمع بحال الفوائد المركبة، compound interest. الصبر هو القدرة على حماية ديك العادات الصغيرة كل نهار، واخا النتيجة غايبة دابا، حيت اللحظة اللي غتبان لك فيها النتيجة غتكون نتيجة مبهرة تماما. هي أن الحياة ما كتعطيش اللي باغي بالزربة، الحياة كتعطي اللي قادر يستحمل الصدمات ويبقى واقف. المرة الجاية ملي تحس بالملل أو لا تحس باللي الطريق طوالت والجهد تقاضى، تفكر باللي هذيك هي اللحظة فين كاع الناس كيحبسوا، وهذيك هي اللحظة فين انت خاصك تزيد القدام، حين تما فين كيبدا النجاح الحقيقي. الا كنتي واصل معايا حتى لهاد اللقطة وباقي كتسمعني، بغيتك تخلي اثر ديالك وتكتب لينا في التعليقات نفس طويل او لا اي عبارة كتفكر بها راسك بانك خاصك تصبر. هذا ما كان، تلاقاو في حلقة الجايه. سكون، ما بين الصمت والتنهد.